السلام عليكم. اليوم بغيت نصاوب كيك ديزاين اللي كيكون ساهل ان شاء الله غادي يعجبكم. بالنسبه للمقادير ديال الكريمه ديال الحشو، عندي هنا نص سطر ديال الكريم فريش ونص كيلو ديال الشوكولا. انا استعملت هنا شوكولا غالا، ممكن تستعملوا اي شوكولا عندكم. اول حاجه خديت نص سطر الحليب، غادي نديرو فوق البوطه يفيض حتى يبدا يغلي، وغادي نحيدو من فوق البوطه، وغادي نزيدها مدقه نزيدو على الشوكولات بشويه بشويه. غادي نزيد بشويه حتى يذوب الشوكولات مزيان. هذه كريمه ديال الحشو اللي كتجي ساهله ودغيا كتوجد وكتكون بنينه. كنبقى نزيد في لاكريم شويه بشويه حتى كيذوب الشوكولات كامل، يذوب مزيان ما يبقاش محبب. صافي نضيف الكميه كلها اللي بقات ديال لاكريم. كما قلت لكم خاص الشوكولات يكون دايب كامل، يكون دايب مزيان. صافي بعد ما داب ليا الشوكولات غادي نغطيها بالسلوفان وغادي ندخلها للثلاجه مده ليله كامله. غادي ندخلها ليله كامله، ندخل هاد الكريمه ليله كامله للثلاجه. هنا بالنسبه للطبقه المقرمشه عندي هنا 50 غرام ديال اللوز و50 غرام ديال الفويتين و100 غرام ديال الشوكولات دايبه. غادي نخلطهم كاملين ونخلط مزيان الشوكولات يغطي داك اللوز والفويتين باش تجينا الطبقه تجينا مقرمشه. صافي نخليها على جنب، وغادي ندوز لاكريم اللي خليتها بات ليله كامله. نتوما شوفوا كي كتولي عاقده شويه. هنا غادي نحيد هذاك السلوفان وغادي نطربها مزيان بالطراب الكهربائي. غادي نطربها مزيان تولي اللون ديالها فاتح وتولي عاقده مزيان. نبقى كنطرب مزيان حتى يولي اللون ديالها فاتح كما كتشوفوا، هو اللون غادي وكيفتح. هانتوما شفتوا كي ولات وضاعف الحجم ديالها، تتكون واقفه ما كطيح ما حتى حاجه. هاد الكريمه ممكن نديروها في اي كيك بغينا كحشو او لا تزيين كما بغينا، تجي في التزيين ديال الكاب كيك زوينه. اما بالنسبه للكريمه ديال التغليف، عندي هنا 4 ديال الزبده، 250 غرام ديال الزبده سبيسيال، الزبده تكون مزيانه. وعندي حك ديال نسلي 200 غرام. وبالنسبه للنكهه اللي بغيتو، انا استعملت نكهه ديال الفاني. غادي نطرب هذيك الزبده مزيان، والزبده خاصها تكون على حراره غرفه ديال المطبخ، ما تكونش بارده نهائيا، ما خاصش الزبده تكون بارده. غنبقى نطرب فيها مزيان حتى تطلق. وعاد نبدا نزيد في نسلي بشويه بشويه، نزيد شويه بشويه. ونسلي ما يكونش بارد، لا الزبده لا نسلي ما يكونوش باردين نهائيا. الا كانوا باردين ما غاديش تطلع وما غاديش كاع تطلق لينا. صافي كنبقى كنطرب مزيان يفتح اللون ديالها، يولي غادي للبيوضه وتولي مطلوقه. واخا شفتوها مطلوقه راه من بعد كتشد في راسها شويه وكتجي مزيانه في التغليف. انا بعد ما حصلت على هاد النتيجه كما كتشوفوا، طربتهم مزيان
غادي نزيد ملون، انا زدت هنا ملون ابيض. بغيتو ديروه شوكولا كتزيدو شوكولاه الدهن تزيدوها مع الكريمه اولا اي نكهه بغيتو. انا درت هنا نكهه ديال الفاني ودرت الملون ابيض حيت بغيت الكريمه تكون عندي بيضه. هانتوما شفتو الكريمه كي كتجي. صافي هنا بعد ما وجدت كلشي الطبقه المقرمشه وجدت كريمه ديال الحشو وكريمه ديال التغليف. صافي هنا غادي نبدا تنقد تنمونطي في الجينواز كاين في فيديو قبل هذا، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. صافي هنا غادي نبدا تنقد في الكيك. كندير الطبقه الاولى وغادي ندير كريم شوكولا اللي درت كريمه ديال الحشو. اول حاجه غادي نسقيه بشويه ديال الحليب، ندير الطبقه الثانيه ديال الكيك ونسقيها بالحليب اولا السيرو اللي بغيتو. انا سقيتها هنا بالحليب. غادي ندير طبقه اخرى ديال لاكريم. صافي تنقاد ليها الجنيبات ديالها وتنقادها وكندير غادي ندير طبقه ديال الطبقه المقرمشه ديال اللوز الفويتين. ممكن تعوضوا اللوز والفويتين باي مكسرات بغيتو، المهم يكون شوكولاط حيت الشوكولاط هو اللي تيخلي ديك الطبقه مقرمشه. صافي هنا درت الطبقه المقرمشه، غادي نزيد طبقه اخرى ديال الجنواز وغادي نسقيها بالحليب وغادي ندير طبقه اخرى ديال الكريمه. صافي كنبقى حتى كنكمل الطبقات اللي عندي ديال الجينواز. هنا درت اللوز حمرته في شويه ديال الفران، حمرته في الفران شويه ودرته حتى هو. غادي ندير عليه شويه ديال الكراميل تيعطي واحد اللذه زوينه. صافي ندير طبقه اخرى وندير نفس العمليه. غادي ندير الطبقه ديال الكريمه. صافي الطبقه الاخيره كتكون الطبقه اللي تتكون مثل الجنواز التحتاني. الطبقه التحتانيه ديال الجنواز هي اللي كنردوها، هي اللي تتكون الفوق. صافي تنحاول نقدو باش ما يجيش عوج. هنا الكريمه ديال التغليف كريمه بوغ كريمه الزبده. صافي غادي نغلف بها هاد الكيك.
هنا تناخدو ليسور كنبقى كنليسي الجناب تتجي مليسية مزيان، خاصها تليسا مزيان. تنقد الجناب هما اللولين عاد تنقد الفوق ديال الكيك. الكريمة الزبدة واخا تشوفوها مطلوقة راه ملي كتدخل للثلاجة راه كتشد فراسها مكتبقاش سايحة مغاديش تسيح ليكم. صافي كنغلف حتى داك الفوق ديال الكيك تا هو ندهنو بالكريمة و نقادو مزيان، نقاد ليه الجناب. صافي هنا دخلتها للثلاجة، خرجتها مدة ديال ساعتين و خرجتها، خديت شوية ديال لاكريم مشات ليا شوية، خديتو لونتو بملون أحمر عطاني هاد اللون غوز. كتبغيت ندير لها غير كما كيقولوا بنتي مبرقعة بداك اللون ساع مبقاش عجبني و ندير لها شكل آخر دابا تشوفوه معايا. صافي خديت هادي فيها السنينات، هي باش غادي ندير لها الديزاين الأخير. عطاتني هاد التشكيل هكا. صافي هنايا آخر ديزاين هو أنني غادي ندير على شكل غوب من اللور، على شكل كسيوة. خديت هنا لاباط شوكولا صاوبتها راسي، صاوبتها بيديا. هنا درتها على شكل وريضات و كندهن داك الراس ديالها بشوية ديال الكريم باش تلصق ليا مطيحش، و كنبقى غادية بداك الجناب. مغاديش ندير الجناب كاملين، غادي ندير غير النص و غادي نبقى طالعة حتى الفوق. هنا خديت هاد الصورة هادي هي اللي علاش درت ديك لاغوب. صافي تيبقى تزيين، كيبقى اختياري كما بغيتو نتوما، اي ديزاين بغيتو نتوما كديروه. وهذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يعجبكم الكيك ديزاين ديالي اللي صاوبت، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.